بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله النهارده هنتكلم على ازاي نعمل سيرش على مجموعة من الملفات في فولدر معين. كمثال انا عندي هنا مجموعة من الفايلز مترقمة من 1 إلى 6، وانا عايز سيرش من 1 ل4 فقط. فبالتالي ازاي اعمل الكلام دوت؟ انا ممكن افتح فايل اكسل بالمنظر ده ويكون فيه ارقام الفايلز بتاعتي اللي هي من 1 ل4، وبعد كده عايزين ندمج الكلام دوت في رو واحد بحيث نقدر نسيرش الكلام ده. ازاي الكلام دوت؟ هعمل فانكشن اسمها كونكاتينيت، وبعدين اسلكت التكست الاولاني اللي انا عايز ادمجه، وبعد كده اعمل كوما، وبعدين هحط مسافة، وبعدين اور، بعدين مسافة، واقفل القوس بتاعي عشان اعرفه ان هو تكست، وبعدين هكابي الكلام دوت عشان مش كل مرة ابتدي اكرره. وبالتالي هبتدي احط التكست اللي بعديه اللي هو رقم 2، فهاجي اخد اور اهي كابي تاني، وهعلم على السل التانية اللي هي فيها رقم 2، وبعد كده هحط كمان كنترول في اور، وبعد كده السيل رقم 3 كنترول في سيل رقم 4. بكده انا خلصت الفانكشن بتاعي. الاقي ان هو فعلا كتب لي الارقام بتاعتي 1 وبعدين اور 2 اور 3 اور 4، وبالتالي كده بقوا في رو واحد. هاخدهم كوبي بيست بالفاليوز بس، وبعدين هكابي التكست دوت واحطه في السيرش فيلد في الفايل اكسبلورر عادي زي ما بعمل سيرش على اي فايل. فبالتالي هو هيسيرش لي على ال4 ملفات دول فقط. ادي كنترول في وبعدين انتر، هلاقي فعلا ال4 ملفات اللي انا عايزهم هم اللي ظهروا عندي من 1 ل4. فبالتالي هقدر ان انا بعد كده اخدهم بكل سهولة. ممكن اخدهم كوبي واعمل فولدر جديد تسميه مثلا نيو فولدر، وبالتالي نحط فيه بيست تاني الفايلز بتاعتنا. كده يبقى قدرنا ان احنا نسيرش بكل سهولة على الفايلز بتاعتنا.